مرحبا، اليوم حاحكيكم عن حلقة جديدة مع ضيف جديد اسمه عبد الله. مرحبا عبد الله. أهلين أمير. وعنا 2 ليجو. أنا عندي جرافة 85 قطعة. وأنا عندي سباق 4 ويل 78 قطعة. وهلا حنبلش فتح الليجو. وهذا الكتالوج تبع اللعبة، كيس قطع صغير، كيس قطع كبير. معي كتالوج وكيس قطع كبير وكيس قطع صغير وصورة قطعة لحالها.
بتكون خلصت حلقة التركيب، وشكرا لعبد الله انه صور معي. لا تنسوا تشتركوا بقناتي وتكبسوا زر السبسكرايب. المرة الجاية بتكون بحلقة جديدة.